سما السيف. سما السيف. شركة سما السيف. شركة سما السيف. احنا كسما السيف. اوقفوا لحظة، 365 يوم من التعب، خلينا نشوفكم شوية منها. جهزنا أفخم الفنادق اللي صارت اليوم وجهات سياحية مثل فندق قلب العالم، فندق بلوم. وبالمجمعات السكنية اعتمدنا أساليب متطورة بالتجهيز مثل مجمع أبراج العبسلي ومجمع النسيم. وجهزنا أكبر المولات مثل مول الجادرية ومول العراق. لمسات سما السيف خلت كل زاوية تحكي قصة نجاح مختلفة. بالنهاية احنا مو بس جهزنا تكييف وتهوية، احنا بنينا ثقة وراحة بال ويا كل زبون.